الغاية النهائية، أي أننا نخرج للساحة كحزب بتصور شامل، ونطمح إلى أن تكون لنا ورقة على هذا المستوى تشكل نظرة حزب التقدم والاشتراكية للذكاء الاصطناعي وكيف يمكن للمغرب أن يتموقع في شأنه. هذه مسألة أولى أساسية. وبهذا الشيء اللي كاين غير اليوم في هذه الطبلة، تبارك الله وصلى على النبي، on peut y arriver، تبارك الله، وعندنا ما يكفي من طاقات لنكون سباقين، ونريد أن نساهم في الرفع من قدرات هذه الدولة، خاصة بمواكبة العصر. وكاين دابا انت جالس معايا وانا جالس معاك، حنا جالسين كنتناقشوا في الذكاء الاصطناعي، والاخر جالس كيتناقش في الذكاء القفي. هذاك كيتناقش في الذكاء القفي، انت ناقش معايا هذا الشيء وهو جالس كيوزع مليون ديال القفوف، والكاميونات كتسركل دابا في المغرب. سمحوا لي الا خديت شوية التعبير هكذا، لان هذا الشيء اللي يصلح مع هذا. والكاميونات كتسركل وديال الجماعات وديال غير ذلك، وهذا الشيء ما هو الا البداية، ولا احد يتكلم. سير زور المنطقة، زور المنطقة عاد تلوي، الله يجازيك بخير. حنا غير من هذا المنطلق هذا. الكلمة الثانية بغيت نقولها لك على القفاف ديال جود اللي قلتي لا ما كيستغلهاش الحزب هذاك. انا كرئيس جماعة سابق نقولها لك ونقولها للحزب ديالك، كيستغل القفاف هو ورؤساء الجماعات كلهم، كيعيط عليهم وكيعيط على المستشارين الجماعيين كلهم ديال الاحرار. شحال عندك انت، شحال بغيتي تاخذ انت، شحال من غادي تعطي، اعطي لهذاك وهذاك وما تعطيش. وهنايا هذاك الشيء كلشي راه باين. شحال من خطره تشارجوا من سيدي عبد الله غيات بالامر من السي جواد الهلالي، بلا ما تبقاو تكذبوا على روسكم. واخا انت اللي قلتي لا حنا درنا الاحسان، درتي الاحسان فين كنتي عام ونص؟ هذه راه عام ونص باش داز الزلزال، فين كانت جود؟ تقربوا الانتخابات، راه قلنا لكم ديك النهار، راه قلتها لهم في الفيسبوك وقلتها لهم، قلت لهم راه هما غادي يبانوا البرلمانيين ديال الحوز ديالنا غادي يبانوا، ولكن غيبانوا لانهم لاغراض شخصية باش يبانوا في الانتخابات. دابا عاد بداو هزوا القفاف ديالهم وكيدوروا، يلاه بانوا لهم الناس ديال الحوز، يلاه بانوا لكم نتوما نيت. انا كندوي على الاحرار، الاحرار اللي حنا تقنا فيهم. اما بالنسبة للناس الاخرين حنا ما عاشرناهمش، حنا كنهضروا على جود اللي على الاحرار اللي عاشرنا. ما تكذبش، ما تكذبش. منظمة جود كتخدم الاجندة ديال الحزب، منظمة جود كتعطى فوق الانتخابات، وقبل من الانتخابات كتعطى للناس اللي باغينهم هما يصوتوا عليهم، والله ما تعطى لشي واحد اخر من غير الناس ديالهم. ومع ذلك كيديوها المستشارين الجماعيين كيلعبوا بها وكتفرقوا هنايا، والكاميوات ديال الجماعات والطوموبيلات ديال الجماعات. صافي حصلتوا حصله، تكمشوا وسكتوا، لان التمادي في الغلط راه ماشي هو هذاك، راه ماشي، راه ما مزيانش. اعتذروا على رئيس الحكومة والسيد بيتاس يخرجوا يعتذروا، يعتذروا. صافي حصلتوا حصله ماشي هي هذيك. وكنا كنقولوها لكم في الاول، واش السيد رئيس الحكومة زار المناطق ديال الزلزال؟ ايه هذه عادة الاعمار اللي درتوا لها هذه الحالة هذه. علاش غتخليوها تيقربوا الانتخابات؟ حتى يقربوا الانتخابات عاد تبداو الزيارات الميدانية ديال الوزراء ديالكم. صافي حنا غنطلقوا هذا الشيء، حنا غادي نبداو، حنا غادي نطلقوا، وغتطلقوا داك الشيء فعلا، لان الفلوس راه تحت يديكم. هذا الشيء ما نبقاوش نتلاعبوا به، الله يداكم المساعدات ديال الناس. هادشي كلشي. علاش داكشي؟ علاش وقفتوا على السيد النائب الاول ديال جماعة ايجوكاك ملي حصلتوا الدرموك؟ داكشي علاش وقفتوا معاه في المحكمة ووقفتوا معاه في المسائل الاخرين. الله يهديكم، الرموك ديال بلجيكا، وهذا الشيء راه غادي نجبدوه مازال ان شاء الله. واه رموك كله دخل لجماعة ايجوكاك وما وصلش لمره، وصل لمراكش وتفرتك تما. هادشي كما دويتو عليه باش تجيني تقول لي واحد الكفة ديال جود، ورموك كله مشى، واش جماعات والطوموبيلات ديال الجماعات. صافي حصلتوا حصله، تكمشوا وسكتوا، لان التمادي في الغلط راه ماشي هو هذاك، راه ماشي، راه ما مزيانش. اعتذروا على رئيس الحكومة والسيد بيتاس يخرجوا يعتذروا، يعتذروا. صافي حصلتوا حصله ماشي هي هذيك. وكنا كنقولوها لكم في الاول، واش السيد رئيس الحكومة زار المناطق ديال الزلزال؟ ايه هذه عادة الاعمار اللي درتوا لها هذه الحالة هذه. علاش غتخليوها تيقربوا الانتخابات؟ حتى يقربوا الانتخابات عاد تبداو الزيارات الميدانية ديال الوزراء ديالكم. صافي حنا غنطلقوا هذا الشيء، حنا غادي نبداو، حنا غادي نطلقوا، وغتطلقوا داك الشيء فعلا، لان الفلوس راه تحت يديكم. هذا الشيء ما نبقاوش نتلاعبوا به، الله يداكم المساعدات ديال الناس. هادشي كلشي. علاش داكشي؟ علاش وقفتوا على السيد النائب الاول ديال جماعة ايجوكاك ملي حصلتوا الدرموك؟ داكشي علاش وقفتوا معاه في المحكمة ووقفتوا معاه في المسائل الاخرين. الله يهديكم، الرموك ديال بلجيكا، وهذا الشيء راه غادي نجبدوه مازال ان شاء الله. واه رموك كله دخل لجماعة ايجوكاك وما وصلش لمره، وصل لمراكش وتفرتك تما. هادشي كما دويتو عليه باش تجيني تقول لي واحد الكفة ديال جود، ورموك كله مشى، واش عاقل كفاف. اما جود ديال الحزب بغيتو الدليل نعطيه لكم، المكالمات ديالهم وكلشي داكشي كلشي عندي. لا جي وهذا، وشوفوا غير المناطق، سيبريو لنا غير المناطق. هذا راه داروا اجتماع قبل من رمضان بشهر، عيطوا على رؤساء الجماعات وعيطوا على المستشارين الجماعيين كلهم، راه كلشي في اخبارنا. وقال لهم غادي تسيبلوا لنا المسائل، ها القفاف غنوجدوهم في رمضان وهذه. دابا يلاه بان لكم الناس ديال الزلزال عام ونص هذه، اقسم لك بالله ما عمركم طليتوا على شي واحد. والله يجازيك بخير السيد السعيدي، تكمش شوية وعرف كيفاش هذاك، راه كنحترموك. ما تبقاش تخرج على المواطنين بحال هكا وتقول للناس هي سعيد ومهدي مشى غير هكاك. سير للصفحه ديالي شوف اش كيسترزق منها، سير للصفحه ديالي شوف اش كنسترزق منها. الا جبتي ريال انا نخوي هاد البلاد كاع، الا جبتي بلي كنجبدو نشد انا بعدا ريال في هادشي كلشي نخوي لك البلاد. الله يهديك، بقاش تهم عباد الله. هادوك راه عايشين بعدا هادوك المؤثرين وهادوك الناس اللي تما وسميتو، هادوك بعدا راه عايشين تما، راه عايشين مع الناس، راه كيشوفوا المعاناة، كيشوفوا البكاء الليل ونهار. كاينين الناس اللي ماتوا، كاينين الدراري اللي ماتوا، راه مازال كيموتوا عباد الله. سير طلع على الناس، سيروا للخيام، سير في هذا البرد. انت عندك المكيفات وعندك المسائل في الطوموبيل وعندك المسائل في الدار وهذاك، وكتضحك علينا. الله يهديكم، كونوا واقعيين، كونوا واقعيين، خليونا نحترمكم. الله يجازيكم بخير. حنا هادشي كنقولوه لان باش تقول الناس كيسترزقوا، راه كاينين اللي كيسترزقوا، كاينين الفيسبوكيين اللي كيسترزقوا، راه كاينين شي وحدين راه معروفين بلا ما نذكرهم، والله لا كفاله عطاوها لبلادهم، ولكن اجي يصوروا تصوروا هنا سميتو، هذوك راه معروفين، راه بلا ما نقولهم راه وصلوا للعالمية كاع. ولكن الحمد لله سعيد مهدي بزاف عليكم.